شاعرنا القادم اسمه حسين أمير حيو. Thank you. Good evening, everyone. Tough crowd, huh? Introductions are not my forte, so I'll just start right away. And that rhymed. Okay. سألوني ما خطبك إذ يبدو على وجهك الحزن والكدر قلت فقدت من لا يهنأ لي عيش من دونها فقدها أليم كسيف قطع النحر قالوا كثر في الأرض حسان جمالهن كأنما القمر فدع عنك الحزن وانطلق في الأرض وانتشر قلت لم أراك جمالها من قبل ولا من بعد وليس كمثلها من بشر قالوا كما أحببتها فأحب غيرها لا تكن كمن كان في بستان زهر قد بسر قلت الحب فخ نقع فيه إن عمينا أرأيتم عاقلا تعمد الوقوع في الحفر وقالوا كما قال الذين من قبلهم قالوا هناك سمك آخر في البحر قلت ما أندر الذهب وما أكثر الصخر والحجر قالوا أيضيق صدرك وقد ملئت الأرض نساء يطيب لهن النظر قلت لا أدري كيف تحكمون أبالكثرة تقيسون أم أنسى من عشقت إذ غيرها قد حضر ليعقوب أحد عشر ابنا دون يوسف لم يغنه الأحد عشر لو تراني في وحشة الليل يقظا لم أتعمد السهر والدموع تتدلى على وجهي تملئ عيني تسرق البصر أتراها تغادر ذهني يوما أفتو أذكرها في ليل في فجر أو في سحر ألي من بشير يبشر بعودتها بل رحلت وليس لي من بشير يبشر أنى لي الصبر على فراقها علمني يا من صبر فقد رحلت ما لها من عودة وفؤادي كالزجاجة كسر أخادع نفسي لحين عودتها وإني لأعلم ما لها من أثر أم لا كنت إذ أريتني الجنة أم شيطان بهيئة ملاك قد تنكر أتعدين وتخلفين كشيطان بعد الوعد بالبقاء قد هجر وتزينين الجنة وتزينين الجحيم فبدت كجنة ملئت أنهارا وزرعا وشجر ليس فيها ليل موحش وحلا فيها دون سواد جمال القمر حتى إذا غادرت غادر معها كل نعيم ومن بعدك الشقاء قد حضر هل أخلد في جحيمك سرمدا أين لي من هذا الجحيم من مفر أتكدينني فلسوف تعلمين من كيده أدهى وأمر قالوا اغفر لها قالوا اغفر لها واصفح يا نأبالك ودع عنك من هذه الفكر ألقتني في جحيم لا أكاد أخرج منه أهذا ذنب يغتفر إلى متى أعيش كالموتى إلى متى هذا العذاب مستمر أرأيت من سبيله هربا أرأيت من سبيله هربا من الموت يكاد ينتحر في كل لحظة أعيش فيها أموت في كل ليلة أحتضر ألكم بمثل هذا الألم من علم أمامكم من باك أو مقشعر أم قست قلوبكم فهي كجلمود الصخر والحجر أم صغر في صدوركم ألمي أم ابتليتم بما هو أمر أم صغر في صدوركم ألمي أم ابتليتم بما هو أشر أم أمنتم أن يصيبكم مثل ما أصابني أم لم يكن في حديثي من عبر كذلك عشقنا غيثا يوما كذلك أغرقنا نفس المطر فيا قدرا هلا أفرحت قلبي وبشرتني بخبر وأبدلتني بمثلها أو خير منها ومن بصحبتي قد افتخر فإن لم تفعل فما أقبحك وما أبشعك من قدر إذ تعطي فترسم الابتسامة على شفاه رجل وتسلبه فمن بعد ابتسامة بسر أتذيقنا حلاوة ثم تنزعها منا أهي غدرت أم أنت من غدر
أم صغر عندك كربنا أم عظم في نفسك الكبر أم اتخذتنا لعبا تضحك إن أردت وتبكي إن أصابك الضجر هل آمن منك خيرا ولم آمن غدرك فأملي بك إذن خطر فلا أمل لي بك بعدها قد طلقت الأمل بك ثلاثا يا قدر ولا تعتذر فلا أقبل لك عذرا والتمس من غير العذر إن غيري عذر Thank you. No, I have another one. They're both untitled, so he goes in nothing. أرأيت من أحيط بأجمل الجياد ولم يفتأ يتمنى الفرس البعيد لا يغنيك ملك الكثير إن افتقرت لما تظنه فريد فقدت امرأة فقالوا لي ستجد من دونها من يجعلك سعيد لا أريد غيرها فقد تعلق قلبي بها وأنا بطبعي عنيد لا أريد ولودا ودود شهد هي من أريد ظننتك جنتي حتى تبين لي أنك عذابي الشديد فاستغثت لملاذ بعذاب كي أبقى معك وما كان أمري برشيد نعتوني بالمجنون فما استطعت الإنكار وقلت وما الجديد أيلقى في العذاب عاقل ويقول هل من مزيد أو يترك من أحبه ويحب من كان قلبها أقسى من الحديد أو يقع في فخ ويغرم به فيكرر خطأه ويعيد أو يتبع هواه فيرفض النصح والقول السديد فيفتن بامرأة ويذل لها حتى يكون لها من العبيد فلا تنصحوا مجنونا إن أحب لا تنصحوا مجنونا إن أحب فنصحكم لا يجدي ولا يفيد فهل من سبيل ترجعين فيه فأعيش معك طويل الأمد إن كنت جنتي فكيف يخرج منها من عاش وسعد أيخرج من دخلها كلا بل خالد فيها أبد ظننتك ستبقين دوما لي حتى رحلت فأدركت أن حياتي في كبد وعدتني أنك لي كذلك الشيطان قد وعد لا تلوموني لدموعي أولا يبكي العاشق على من فقد فقد أحببتها حب والد لما ولد فإن رحلت ولم يكن لسبيل من مرد فلا أسعى إلا لجنة فيها حور لم يطمثهن قبلي أحد ولكن أخبريني أخلقت حور بحسنك يا شهد Thank you.